عندك بطرمان مكسور او مشروخ، طيب انتي مش هين عليكي ترميه عشان هو شكله شيك وجديد. طب تعالوا نعمل منه فكرة كده بسيطة. بصوا انا جبت ستيكر نص متر، بصوا هيقضي يعني البطرمانين اللي في النص دول كان فيهم واحد مكسور مشروخ وده مشروخ برضو، فانا رحت حاطه الستيكر على الحته اللي فيها الشرخ بالمنظر ده. بصوا وجددت فيهم، وبصوا مش باين حتى السليم من المشروخ، وعملته بطريقه حلوه قوي. ولو عندك اوكر قديمه كده ممكن تقدري تحطيها على غطا البطرمان بالمنظر الجميل ده. بصوا ما خدش مني ثواني وجددت البطرمان اللي انا مش هين عليا ارميه عشان هو مشروخ. طب هرميه؟ لا، نجبت له ستيكر كده. حتى لو انتي ما عندكيش الستيكر دوت ممكن تجيبي ستيكر نص متر ب3 جنيه، تقدري تعملي منه وتجددي البطرمانات